اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم. اللهم اجعلنا ممن يقرأ القرآن فيرقى، ولا تجعلنا ممن يقرأ القرآن فيشقى. اللهم اجعلنا ممن يقيمون حروفه وحدوده. اللهم اجعل القرآن العظيم لنا شافعا وإماما إلى جناتك جنات النعيم. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وجميع سخطك وفجاءة نقمتك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك وبعفوك من عقوبتك وبك منك، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم ها نحن في ثلث الأخير من الليل الذي تتنزل فيه إلى سماء الدنيا سبحانك. اللهم رفعنا إليك يدينا. اللهم إنك وعدتنا ادعوني أستجب لكم. اللهم استجب دعاءنا. اللهم استجب دعاءنا. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا توبة إلا قبلته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا عزبا إلا زوجته، ولا محروما من ذرية صالحة إلا ذرية صالحة رزقته. اللهم يا من وهبت إسماعيل وإسحاق لإبراهيم، اللهم يا الله يا من ليس لك ولد، اللهم ارزق الولد لمن ليس له ولد. اللهم لا تدع لنا فقيرا إلا أغنيته. اللهم اجعلنا ممن يفوزون بليلة القدر يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ونبيك محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.